ثبت على المستوى ابو فارس، وهذا الثبات بنفس الاداء اكيد ما جاء من فراغ، واضح يعني اكيد ان في انضباطيه داخل الملعب وخارج الملعب. عنده مدرب خاص يدربه خارج، احيانا خارج التمارين يعني. هذا لاعب ملتزم. اللاعب الملتزم الانضباطي هو اللي يريد يعني يعطي مصلحة نفسه، يعني يبدي مصلحة نفسه على أشياء دنيوية لاحق عليها. يعني عرفت عقده كبير ما شاء الله، ملتزم، نشوف لم أهله وأسرته حوله، قاعدين حتى تصريحاته الرزينة. يعني لاعب مثالي، لاعب مثالي نموذجي لأصحاب الملايين، خلينا نقول لاعبتنا. يعني الاهتمام بنفسه وإصراره. الآن أصبح الهداف في الدوري طالما عمر السوم موجود محسوم. كل الفرق اللاعبين يلعبون على المركز الثاني. شوف الفرق الشاسع بينه وبين الثاني. صحيح. وفي كل مباراة معدل، كل مباراة معدل عالي بكل المقاييس. أنا أعتقد أن عمر السومة إذا انفتحت عليه العقد الثاني راح يكون في دوري أوروبي. اللاعب زي ما قال الزميل علي صعب يجدد مع الأهلي. أنا أقول هو حسب ما أراه أنه إذا مكانه في أوروبا، مكانه في أوروبا لاعب يتمتع بالقامة الجسمانية، باللياقة العالية، باللياقة الذهنية، بالتركيز، أشياء كثيرة تنقص اللاعب العربي أو الآسيوي. فأنا أعتقد أنه إذا انتقل لأوروبا راح يكون أغلى لاعب آسيوي. أي عمر السومة حتى هو طموحه، يعني لا أعتقد أنه طموحه أنه يلعب في الدوري السعودي. طموح أي لاعب، طموح أي لاعب يتطور من دوري هذا إلى الدوري الأقوى منه. فانتقال عمر السومة ما راح أنا أشوف ينتقل لبلد عربي أو آسيوي، إلا إذا الصيني عاد دفعوا له عاد الصيني يدفعون هذه يدفعون. أنا أشوف مكانه الطبيعي إنه يلعب في دولة أوروبية متقدمة، حتى مش برتغال ومش في دوري أوروبي متقدم. لاعب ما شاء الله، يعني الله الحافظ في كل الأحوال. من بدأ مع الدوري نفس العطاء، نفس العطاء، نفس القوة، نفس التركيز، رغم محاولات نرفزته داخل الملعب وخارج الملعب، لا يلتفت لهذه الأشياء. لاعب يركز في الملعب، يركز على تقوية مهاراته، تقوية عضلاته. لاعب ملتزم، يعني ما عمرنا شفناه في الكل يشيد فيه من جميع أقطاب الأندية. أمنية لكل نادي. أنا أقول كم هو محظوظ النادي الأهلي بهذا اللاعب. النادي الأهلي عودنا أنه يجلب مدربين عالميين ولاعبين كبار، واحدهم عمر السومة. عمر السومة أنا أقول لاعب خارج المنافسة. يعني نتكلم على الجوائز الآسيوية، أنا أعتقد الجوائز الآسيوية ما يحتاجها عمر السومة. الجوائز اللي احنا شفنا في تتويجات كثيرة كانت مجاملة ومفاجئة للناس لظروف تسويقية وكذا وكذا. لكن إذا جينا بالنسبة للعطاء الحقيقي للاعب، فأفضل لاعب يستحقها عمر السوم. لكن الظروف التسويقية تمنع أنه يتوج دائما أفضل لاعب، خصوصا في الجوائز هذه. احنا مش في أوروبا احنا نشوف يعني ما في مجاملات، ما تطلع عن رونالدو وميسي صحيح. وهم الأفضل. لكن في احيانا يطلعوا لك في حتى لو ما ارجع اسالك نفس السؤال سالته ابو نواف، يعني حتى لو ما حقق النادي مثلا لقب قاري، يعني النادي الاهلي لو ما حقق الدوري ابطال اسيا، الشيء هذا ايضا يعني ما يمنع ان الكابتن عمر السومة يحصل على الجائزه. انا اتذكر خلفان ابراهيم حصل على الجائزه. خلفان ابراهيم هو حق قطر. هذا اللاعب السد. اي نعم. اي مو باللب، اللب ابراهيم لا خلفان. ابراهيم خلفان. هذا خلفان ابراهيم. هذا خلفان ابراهيم. خلفان ابراهيم خذ او حصل على البطوله، على جائزه افضل لاعب اسيوي قبل ما يحصل نادي السد على دوري ابطال اسيا. صحيح. فهذا دليل صحيح على انه يستحق اي لاعب هذه الجائزه حتى لو ناديه ما حقق اللقب. يعني انا اشوف يكفي عمر السومة اللقب اللي حققه 3 هداف 3 سنوات متتاليه للدوري السعودي، دوري قوي. هذه واحده، وتسجيله 100 هدف في 3 سنوات. يعني ارقام تجبر اي واحد يقول ان هذا اللاعب الجائزه هذه ما تعني شيء اذا لم يحصل عليها هذا اللاعب، فهو انقاص للجائزه نفسها وليس لعمر السومة. يعني المتضرر هو الجائزة وليس عمر السومة. عيني عليه باردة، وبالتأكيد نتمنى له إن شاء الله كل التوفيق للكابتن عمر السومة. هذا اللاعب النموذج اللي بكل أمانة يحتذى به، مفروض أنه يحتذى به من قبل اللاعبين الآخرين، ونتمنى إن شاء الله أن نشاهد أكثر من عمر السومة في الملاعب السعودية. لكن